خرافة النساء هن الجنس الأضعف. هل يمكنك توقيع هذا الكتاب من أجل سميرة؟ هذا ما طلبته امرأة جميلة ذات بشرة حنطية وعينين واسعتين سوداوين، وهي تنظر إلي من تحت حجابها، وهو الغطاء التقليدي للشعر والعنق تلبسه المسلمات. كانت الشخص الأخير الواقف في طابور توقيع الكتاب في حدث في هاي هاوس في باسيدينا بولاية كاليفورنيا، حيث أنهيت خطابي للتو. أجبتها: بالتأكيد، يا له من اسم جميل. أشكرك، إنه اسمي. قالت هذا مبتسمة، وبدأت في تهجئة الاسم لي كي تتأكد من أنني كتبته بالشكل الصحيح. لقد أحببت كتابك، قالت هذا حينما كنت أكتب لها رسالة في الصفحة الأولى أتشابه كثيرا مع قصة حياتك، خصوصا فيما يتعلق بالاختلاف الثقافي. أجبتها: يمكن للاختلافات الثقافية أن تكون خطيرة. أنا مسرورة لعدم اضطراري للتعامل مع معظمها بعد الآن. قالت لي: أنت محظوظة جدا في الواقع. هل تملكين وقتا للتحدث؟ انتظرت لأكون آخر شخص في الطابور لأرى فقط إن كنت تستطيعين منحي بضع دقائق من وقتك. دعيني أشتري لك كوبا من الشاي أو القهوة. أمعنت النظر في وجه سميرة المبتسم ذي المعالم الواضحة، وكان حجابها الحريري الجميل ينساب على كتفيها على نحو سلس فوق فستانها المزهر الداكن، والذي كان ينساب إلى ما دون كعبيها، بسبب أنني شعرت غريزيا باحتمال أن أحظى بمحادثة مثيرة للاهتمام إلى أبعد الحدود. قبلت دعوتها، وبعدها أومأت إلى جينيفر من خلف كتفي، وهي موظفة في هاي هاوس التي تساعدني في تسهيل أمور حياتي في خطاباتي. قلت لها: أنا بخير هنا جين، أشكرك على مساعدتك. هل أنت متأكدة أنك بخير؟ هل ترغبين في أن أرافقك إلى جناح الكتاب؟ كلا، أنا على ما يرام سأذهب لاحتساء كوب من الشاي مع هذه المرأة اللطيفة. أجبت بذلك وأنا أشير إلى سميرة، وبعدها اتجهت إلى ناحية جين لأمنحها عناقا تقديرا لها لمساعدتها. قالت سميرة: هناك مقهى هادئ في آخر الردهة في مركز الاجتماع. تناولت غدائي هناك في وقت سابق. قلت: نعم، ذهب الجميع إلى المدرج لسماع المتحدث التالي، ولذلك أظن أننا سنحظى بمكان لنا. نجحنا في الوصول إلى هناك، وبعد أن جلسنا وطلبنا الشاي طرحت سميرة سؤالها الأول على نحو فوري: حين تتحدثين عن الوجود في العالم الآخر، دائما ما تقولين أنك كنت متجردة من ثقافتك وجنسك ودينك وما إلى هنالك. هل أنت واثقة من ذلك؟ سألتني بإصرار. أعني هل نحن حقا سنتجرد من جنسنا وثقافتنا وديننا حين نموت؟ بدت وكأنها تتوق إلى الحصول على تأكيد. أجبت: أجل، بالتأكيد، لا نملك أجسادا مادية في العالم الآخر، والجنس هو جزء من جسدنا المادي. إنه جزء من شكلنا الحي، لأنه من المتوقع منا أن نتكاثر في هذا العالم، ولذلك توجب علينا أن نملك جهازا للتكاثر. ولكن حين نكون مجردين من أجسادنا لن نكون في حاجة إلى جهاز للتكاثر، ولن يكون لنا جهازا حي كهذا، فنحن روح خالصة، مخلوقات نورانية، جوهر خالص ووعي خالص.
قالت سميرة: أنا أصدقك على نحو كامل، ولكن المشكلة تكمن في أنني أعيش ضمن ثقافة يحكمها الرجال، ونحن النساء غير مرئيات. لا يهم مدى ذكائي أو كمية المعرفة التي أملكها، ولكن يجب علي أن أخضع للرجال في كل المسائل لمجرد أنهم رجال، وبغض النظر عن مكانتهم أو خبرتهم الذاتية أو تعليمهم. كي يتم تقديري في ثقافتي، علي أن أكون تابعة وأحجب نوري. كلما كنت محجوبة وصغرت من حجم نفسي، كان حجم الرجل كبيرا في حياتي، ومن ثم كبرت قيمتي أكثر. علي أن أفعل ما يخالف ما تقولين أنه سببا لوجودنا هنا. ولكي أنال التقدير، من المتوقع لي أن أملك كل الخصال التي كانت لديك قبل إصابتك بالسرطان. يتم النظر إليها كالخصال الإيجابية، كخصال إيجابية للنساء في ثقافتي. أكملت سميرة قولها: في إحدى المرات تشاجرت كثيرا مع زوجي بخصوص أمر يتعلق ببعض المشاكل التي تواجه ابنتنا في المدرسة. كانت تتخبط وتحاول الاندماج، ولكن زوجي لم يكن يريدها أن تختلط بثقافة أجنبية، على الرغم من كونه هو الذي أخذ القرار بمغادرة بلادنا والعيش هنا من أجل عمله. كانت رؤيتها وهي تعاني محاولة الاندماج بالثقافات تفطر قلبي. لم يواجه ابني المشاكل ذاتها، لأن زوجي كان يسمح له بالاختلاط في الثقافة المحلية، ويقيم صداقات مع شبان محليين في المدرسة، ويقوم بالأشياء التي يفعلونها. لقد كان زوجي أكثر تساهلا معه لا معه. لم يكن ليغير شيئا في هذه المسألة، وكنت متأكدة أن ما أردته كان الأفضل لها. ولذلك ذهبت إلى لقاء رجل محترم جدا في مجتمعنا، والذي غالبا ما نقصده لطلب النصيحة. ظننت أنه قد يتفهم المسألة، وخاصة أنه يعيش في الولايات المتحدة منذ وقت طويل وأسس عائلة هنا. كنت آمل أن يساعدني في التحدث مع زوجي، ولكن بعد أن أخبرته بالمشكلة كان رده: عليك الإصغاء لزوجك، لأنه في النهاية هو رب المنزل. ليس من الصحيح أن تخالفي رأيه، وليس من الصائب أن تشجعي ابنتك على مخالفة رغباتك. عليك أن تشرحي هذا لابنتك، وإلا كيف لها أن تتعلم أن هذه هي ثقافتنا؟ بما أننا لسنا نعيش في بلدنا الأم، فلن تتعلم عن ثقافتنا في المدرسة، ولذلك من مسؤوليتك أن تعلميها، فسيكون عليها الخضوع لزوجها يوما من الأيام. من الأفضل أن تبدأ في التعلم الآن، وإلا فإنها وكذلك أنت ستواجه مشاكلا حين تبلغ سن الزواج. سيكون من الصعب عليها إيجاد زوج ملائم إن تاهت عن تقاليدنا. هل يمكنك تخيل خيبتي حين أجابني بهذه الطريقة؟ أستطيع على نحو كامل تفهم كم كان هذا خيبة للأمل بالنسبة لي. أجبتها بهذا، وأنا أذكر العديد من مشاكل ثقافتي التي واجهتها، محاولة أن أندمج مع أصدقاء المدرسة، ومتمنية لو لم يكن علي أن أحاول الالتزام بضوابط ثقافتي. لقد تم تلقيني التحذيرات نفسها أنني لو ابتعدت كثيرا عن عادات ثقافتي سأواجه وقتا عصيبا في محاولة إيجاد زوج. قالت سميرة: قرأت كتابك وكذلك تفسيرات الآخرين ممن عاشوا تجارب مثلك، وهكذا بالنسبة إلي. تم كشف القناع. أشعر أنه بإمكاني رؤية الحقيقة. إن تجربتك بالذات أثرت في بسبب المشاكل الثقافية التي واجهتها. أعرف أن ما تقولينه صحيح، ولكن مع معرفة ذلك
كيف أستطيع الاندماج مجددا؟ أنا الآن أعاني لكون تفاوت الجنس الصاخب يأخذ حيزا واسعا من حولي. أدرك كم كانت النساء صامتات وخانعات في ثقافتنا، وكيف من خلال صمتنا استحوذ أولئك أصحاب الصوت الأعلى على القيادة، ليس لأن شيئا حولي تغير أو أضحى مختلفا، بل أنا من تغيرت. لقد تغير عالمي على نحو كامل، لأنني أعلم الآن ليست غاية الإله تجاهنا نحن النساء، فجميعنا متساوون في عين الإله. إن أصواتنا على القدر نفسه من الأهمية، إلا أن أصوات الذكور العالية العدائية بيننا هي التي خلقت هذه النظرة الخاطئة تجاه النساء. ولكن لماذا أشعر وكأنني الوحيدة التي أرى ذلك بهذه الطريقة؟ يتساءل جزء مني: هل كان من الأفضل لي لو لم أعرف هذا؟ كان ما أخبرتني به سميرة قاسيا جدا وقويا، شعرت بها حقيقة، وترددت صدى كلماتها في داخلي على نحو عميق لأنني كنت على صلة بها. إن توقيت هذا اللقاء كان مثيرا للاهتمام، لأنني كنت أفكر مؤخرا بشأن التفريق الجنسي وكيف يؤثر على مجتمعنا. كنت أشاهد التغطية الإعلامية للسباق الرئاسي لعام 2016 على التلفاز، وصعقني على نحو غير اعتيادي أنه حتى هذه الانتخابات لم تكن هناك أي امرأة قد رشحت جديا للانتخابات في بلاد يعتبرها معظم العالم البلاد الأكثر تقدما وحرية على سطح الكوكب. فوق كل هذا، كانت مناظرة المرشحين التي أتابعها على التلفاز مؤخرا المناظرة الجمهورية الأولى، تتضمن 10 رجال دون أي وجود ولو لامرأة واحدة. على الرغم من أن هناك امرأة من المرتبة الثانية قامت بزيادة أرقام اقتراعها على نحو يكفي كي تكون في المناظرات الرئيسية. كان المرشحون يتناقشون بأمور حساسة، كأن تحظى المرأة بالحق القانوني لإجهاض الجنين إن حصل معها حمل، وتطرقوا إلى موضوع الاغتصاب، وهل تمتلك المرأة الحق الشرعي بالإجهاض إن تم اغتصابها. وجدت أنه من المزعج أن هناك عدد كبير من هؤلاء المرشحين صرحوا أنهم ضد الإجهاض تحت أي ظرف من الظروف، حتى ولو كان هذا الحمل نتيجة لاغتصاب. ما كان مزعجا أكثر هو أن نقاشاتهم كانت تؤثر على نحو مباشر على أجساد وحياة النساء أكثر من الرجال الذين جعلوا من هؤلاء النساء حبالا. ومع ذلك لم يكن هناك أي امرأة ليتم طلب استشارتها في الموضوع. عندما شاهدت ذلك فاض ذهني بذكريات نشأتي في آسيا، وكوني تعلمت في مجتمع حيث كانت كل الأدوار السائدة ذكورية، وقد كنت مصدومة بإدراك أن تلك لم تكن طريقة مجتمعي فقط، بل كانت الثقافة ذاتها وعلى نحو واسع في العالم برمته. على الرغم من أنه لم يعبر أحد بالكلام عن هذا، كان من الجلي بالنسبة لي منذ أن كنت شابة أن النساء كن يتولين وظائف ثانوية أو على نحو ما كانت تخدم الرجال. بدا تقريبا وكأنه من الطبيعي بالنسبة للرجال أن يهيمنوا. هذه الخرافة كغيرها حازت على تفكيري كثيرا في العشرينيات من عمري، لأنها كانت تبدو حقيقة في الحياة الواقعية كما كانت على التلفزيون. كانت كل الأدوار الرئيسة في العالم المتحد، في الحكومة أو السياسة أو القوات المسلحة وما إلى هنالك، تخضع للرجال. وعندما كانت النساء في الصورة كن يتقلدن أدوارا ثانوية كمساعدة مكتبية ثانوية أو مختزلة أو سكرتيرة.
غالبا ما كان الأطباء من الرجال فيما كانت ممرضاتهم من النساء. كانت معلمات الحضانة والمدرسة الابتدائية من النساء. وبينما كنا نتقدم إلى السنوات العليا والجامعة كان معظمهم من الرجال، ويستمر هذا الأمر. قلت لها بعد أن اكتشفت رشفة طويلة من الشاي: لابد أنك سميرة، لابد أنك سميرة، علمت من خلال كتابي أني نشأت في ثقافة تعتبر فيها الزيجات التقليدية أمرا طبيعيا، وأنني قضيت شبابي أستعد لأكون زوجة. قالت: أجل، أعلم هذا، ولكن أظن أن المجتمع الذي نشأت فيه أكثر صرامة من المجتمع الذي تربيت فيه. ليس لديك فكرة كم أنت محظوظة، لأن والديك لا يزالان يتقبلانك بعد عودتك بعدما هربت من الزواج التقليدي منذ سنوات مضت. وفيما بعد تزوجت رجلا رائعا يفهمك ويدعمك أنت وأفضل، وخاصة بعد أن خضت تجربتك التي غيرت حياتك. إن وضعي مشابه لوضعك، ولكن مختلف جدا في الوقت ذاته. لقد كان والدي في غاية الصرامة والكبرياء، ولم يكن في استطاعتنا مخالفة رأيه أيا كان السبب. على الرغم من كون والدي عطوفين خلال نشأتي، كان توزيع الأدوار حسب الجنس يتم تحديده بوضوح من قبل المجتمع. كان والدي يذهب إلى العمل، بينما تعتني والدتي بالمنزل والأولاد. كانت الكلمة الأخيرة فيما يتعلق بالمسائل والقرارات الرئيسية الخاصة بالعائلة تعود إلى والدي. وعلى الرغم من أن لوالدتي طرقها الخاصة في بعض الأحيان، إلا أنه كان عليها أن تكون مبدعة حقا كي تجعل والدي يرى وجهة نظرها. كان الإبداع والتوقيت كل ما تملك، وكان إقناعه للاتفاق معها بمثابة انتصار لها. بينما سلمنا بأمر أن والدي كان يملك السلطة المطلقة لإلغاء أي شيء. بمعنى آخر، لم تكن علاقتهما مبنية على الثقة المتبادلة والمساواة، ولكن على الأدوار التقليدية الخاضعة للثقافة بالنسبة إلى المرأة والرجل. سألت سميرة بتعاطف: أخبريني من فضلك، كيف كان شعورك حين عدت من الغيبوبة؟ كيف كان شعورك بعد أن أدركت الحقيقة، ولكن كان عليك العودة والعيش في هذا العالم؟ أجبتها: لم يكن بالأمر السهل يا سميرة. حين عدت من غيبوبتي وشفيت من السرطان، أردت أن أصرخ وأكشف عن الذي تعلمته من على الأسطح. شعرت أني رأيت ما خلف الستار، والآن أصبحت أعرف حقيقتي. آمنت أنني اكتشفت شيئا قد يساعدنا جميعا لنرى حقيقة أنه لا أحد منا أقل شأنا من أي أحد أو أي شيء آخر. شعرت وكأنني أخيرا رأيت الحقيقة، وأن الآخرين قد يهتمون لمعرفة ماذا اكتشفت. أدركت لاحقا أن العالم لم يكن مستعدا لهذه الحقيقة أيا يكن، والسبب يعود لكون معظم كلامي يتعارض مع العديد من عاداتنا الثقافية، وكان علي تقبل اعتبار معظم ما كان يجب أن أقوله كتهديد للمعتقدات الثقافية. لم أستطع أن أصرخ كاشفة عن الموضوع، على الرغم من شعوري أنه ما من خيار سوى المشاركة، والذي علمت أنه سبب عودتي. من أجل ذلك قمت بمشاركته مع مجموعات للمحادثة الخفية والآمنة نسبيا على الإنترنت، فيما التزمت الصمت في حياتي اليومية. أكملت: إلا أن الكون كان مصمما أنه علي مشاركة قصتي على نحو أكبر. كان من المقدر لي أن أصرخ بأعلى صوت. هذا ما عناه والدي وصديقتي المفضلة حين التقيت بهما في العالم الآخر وقالا لي: عودي
وعيشي حياتك بلا خوف. أدركت هذا بعد أن انتشرت قصتي على الإنترنت، وبعدها وجدني وين داير وشجعني لأؤلف كتابا. شعرت وكأن الكون كان يسحب قصتي من داخلي حتى أستطيع التعبير عنها دون خوف، وكنتيجة وجدت مكانا جديدا في العالم. والآن لدي منصة يمكنني من خلالها أن أعلو بصوتي وأشارك آرائي بكل حرية. أجل، ولكن لا بد أنه كان من الغريب جدا حين عدت واكتشفت كم كان هناك الكثير من المعتقدات التي نشأت عليها غير صحيحة. لا بد أن ذلك كان مخيفا جدا. قلت لها: كان الأمر أكثر من مخيف. شعرت أنني وحيدة. حين كنت في العالم الآخر كان بإمكاني أن أرى بوضوح كيف نشأت على تلك المعتقدات التي تم تسليمها لي خلال نشأتي، بما في ذلك تلك المعتقدات المستندة على العادات والخرافات والمعلومات المغلوطة التي تم تداولها من جيل إلى آخر دون أن يجادل فيها أحد. فهمت أيضا أننا ما لم نؤمن بهذه الخرافات في الواقع فلن يكون لها قوة. إن إيماننا بها هو ما يجعلها حقيقية بالنسبة إلينا، وإن العديد من الأساطير التي نؤمن بها فاسدة. في حين سكبت المزيد من الشاي في كوبي، كان بإمكاني رؤية سميرة وهي تصغي بإمعان. أكملت: إن الخروج من ذواتنا ورؤية هذه المعتقدات غير المرئية شبه مستحيل، لأن ذلك يشبه محاولة أن ترى العين نفسها دون مرآة، أو أن يحاول طرف إصبعك أن يلمس نفسه بنفس الأصبع. لم أتمكن من ذلك حتى خرجت من جسدي المادي، وكذلك خارج شخصيتي الأرضية، وبذلك تمكنت من تمييز أن كل شيء كان في حياتي جعلني أشعر أنني أقل أو أصغر أو أضعف من أي أحد كان غير صحيح بكل بساطة. قالت سميرة براحة بالغة: أشكرك كثيرا على توضيح هذا الأمر، إلا أنني أود معرفة شيء آخر. لماذا نختار أن نأتي إلى هنا بصفتنا نساء إذا كانت ستتم معاملتنا على أننا الأدنى أو الأضعف؟ قلت: هناك سبب لمجيئك هنا بصفتك الشخص الذي أنت عليه، في عائلة معينة مع زوجك وأطفالك على وجه الخصوص، وفي ثقافة معينة. هذا ما بدا بالنسبة لي. على أي حال، أنا أؤمن أنه لكل منا سبب في كونه ذكرا أو أنثى، أو حتى متحولا جنسيا. وهناك سبب أيضا ليكون الشخص مستقيما أو خليعا. أؤمن أننا ولدنا ونحن نعلم حقيقة، وقد أتينا إلى هنا على أمل أن نتشارك هذه الحقيقة مع الآخرين، ولكن يبدأ معظمنا وببطء في نسيان تلك الحقيقة، حيث نصبح مرهونين بالانخراط في الثقافة التي حولنا. نحن نقع في فخ عدم رغبتنا في خذلان من حولنا، ولذلك نقوم بذلك لننسجم معه. أضفت: بالطبع في العالم الآخر لا ينظر للمرأة على أنها أضعف من الرجال. تذكري أننا حين نكون مجردين من أجسادنا جميعا متساوون وأقوياء بالقدر ذاته. فكري بالمصطلحين اليان واليانغ، وهي الرموز الصينية للطاقة الذكورية والأنثوية. يكمل الين واليانغ الدائرة معا، ونحتاج لكليهما لإكمالها. هكذا يتم رؤية الأمر من العالم الآخر، وليس بالجنس فحسب، بل بكل شيء. تنسجم كل القيم المتناقضة لصنع كلية متكاملة. أنا أؤمن أننا اخترنا أن نأتي إلى هنا كرجل أو كامرأة، أو حتى كمتحولين جنسيا،
وهذا يعتمد على ماذا نريد أن نختبر. هكذا لو اخترنا أن نكون امرأة فنحن نملك المزيد من طاقة اليان، وهذا يعني أننا أكثر تناغمًا مع الطبيعة ومع عواطفنا، وكذلك مع عواطف الآخرين. إن الحصول على المزيد من طاقة الين يجعلنا أكثر أمومة وعاطفة وميلًا إلى تنشئة الأولاد، ولكن لو اخترنا أن نولد كرجل فهذا يجعلنا نمتلك طاقة يانغ أكبر، وهذا يجعلنا غالبًا أكثر تركيزًا على الظاهر وأقوى وأسرع وأكبر جسديًا، وهي الخصال التي تجعلنا أكثر حماية. يمتلك هذا تأثيرًا حقيقيًا حتى ولو كان الجسد الذي ولدنا فيه له جنس مختلف عن الجنس الذي اخترناه. في النهاية تتلائم طاقتنا مع حقيقتنا، وليس بالضرورة مع أجسادنا المادية. على الرغم أننا وبالطبع نختار أجسادنا كما نختار ثقافتنا، حتى ولو لم تتناسب مع ما هو حقيقي بالنسبة إلينا. إن الين واليانغ قوتان مكملتان لبعضهما، وليستا متضادتين، وهما يتفاعلان لتشكيل نظام حركي بحيث يكون الكل أعظم من الأجزاء الفردية. يملك كل شيء عناصر اليان واليانغ، فمثلا لا يمكن أن يوجد الظل دون الضوء، وبالطريقة نفسها لا يمكننا كبشر أن نوجد دون أن يكون الذكر والأنثى معا لتخليد الكائنات. وإن قمنا بإزالة النساء أو الرجال سنكون قد أزلنا كامل الجنس البشري في جيلنا. سألت سميرة: بالتأكيد، إذا لم يعجز الرجال عن رؤية هذا؟ أجبتها: في الواقع لا أعتقد أن الرجال من يفعل هذا فحسب. أظن أننا جميعا شاركنا في هذه الجريمة حيث سمحنا لهذا أن يحصل ويستمر. مثلا خلال نشأتي عندما كنت أقوم بأي شيء يخالف ثقافتي فارتديت ملابسا غير مناسبة أو تمت رؤيتي وأنا عائدة إلى المنزل في وقت متأخر في الليل. لم يكن الرجال وحدهم من يتكلمون عني، بل النساء كذلك أيضا. وستعيبني النساء أمهات الشباب الراشدين في مجتمعنا من خلال إخبار والدتي أنني لست جيدة ما يكفي لأتزوج من أولادهم، لأنني من المؤكد سأكون ملطخة لو كنت أتواعد وأخرج ليلا. حين قلت ذلك لوحت بإصبعي أمام وجه سميرة في إيماءة تدل على السخرية، وكأنني أوجه إصبع الاتهام لتصرفها المعين. نظرنا إلى بعضنا البعض وانفجرنا بالضحك، فكلانا تعلم تماما نوع الضغط الاجتماعي الصادر من هذا النوع من العار. كنت أتابع أيضا الوضع الحالي في الهند مع ارتفاع عدد قضايا الاغتصاب المعلنة هناك. أكملت قولي هذا بنبرة أكثر حدة. يقع الاغتصاب طيلة الوقت في الهند، ولكن لا يتم تسجيل معظم حالات الاغتصاب لأن المجتمع يلوم الضحية التي ينظر إليها وكأنها جلبت العار لأهلها. في حالات عدة ليس الرجال فحسب من يلقون اللوم على الضحية ويتهمونها أنها جلبت ذلك على نفسها بسبب ارتدائها ملابس غير لائقة أو خروجها في وقت متأخر من الليل، بل النساء كذلك. إن الاغتصاب وتحت أي ظرف من الظروف لا يجب أن يتم التساهل فيه، ويؤلمني كون أي أحد إذا تجاوزنا النساء قادرا على لوم الضحية لأنها اغتصبت. أظن أنه علينا كنساء الدفاع عن هؤلاء الفتيات، وعلينا أيضا تعليم أبنائنا أن يحترموا ويحموا من هن أضعف منهم جسديا، وأن الاغتصاب واستغلال النساء ليس أمرا مقززا فحسب، بل والتساهل مع مقترفيه أشنع. قالت سميرة: أوافقك الرأي، أعرف هذا في ثقافتي. نحاول على نحو عام أن نتحكم ببناتنا عوضا عن تعليم أبنائنا كيفية احترام ورعاية النساء.
أجهل لماذا نفعل ذلك. أجبتها: أظن أن السبب يعود لكون هذا هو حال الناس منذ أجيال. أود التوضيح أنني يستحيل أن ألقي اللوم على جنس معين بسبب الورطة التي نقع فيها، بل على العكس، الأمر فقط هو أنه ما من عذر لأي كان أن يقترف هذه الأفعال الشائنة. ومن المقزز أن أي شخص من مجتمع متحضر قد يتغاضى عن استغلال القوة لإيذاء من هن أضعف جسديًا، إلا أنني لا أود الانحدار ولعب لعبة إلقاء اللوم التي لا تجدي نفعًا. بالنسبة إلى مجتمعنا أو ثقافتنا، علينا جميعًا تحمل المسؤولية من ناحيتنا في منع حدوث هذه الأفعال، وهذا يمنح القوة أكثر من الجلوس وانتظار الأمور كي تتغير. أكملت: إحدى تلك التحديات التي يواجهها العديد من المجتمعات أنه لا يملك نساء كمثال يحتذى به ويتحرك بحرية في العالم. حتى اليوم لا زالت النساء تعيش في ظل الرجال، وتشعر النساء المتقدمات اللواتي يرغبن في تحسين حياتهن أن عليهن الصراع في عالم الرجال، وهذا من سوء الحظ. إن الاضطرار على نحو دائم إلى القتال للحفاظ على الشعور بالكرامة والحرية يدفع النساء لكبت صفاتهن الأنثوية ويصبحن أشبه بالرجال ليتمكن من النجاح، بينما نعجب بالنساء اللواتي يقمن بهذا من بعيد. تخاف معظمنا من فعل الشيء نفسه. تفتقر معظم النساء للشجاعة اللازمة للتنفس وفق قواعد الرجال، لأنهن يعلمن أنه سيتم انتقادهن لكونهن متشابهات بالرجال أو ديكتاتوريات أو عدائيات جدا. تقلق الكثير من النساء من أن هذا سيجعلهن أقل جاذبية كشريكة. قلت: أذكر أنني في عملي الأخير قبل إصابتي بالمرض صعدت سلم الترقية ووصلت إلى حد معين. أدركت أنه لا يمكنني الوصول إلى ما هو أبعد. كان كل الناس في القمة من الرجال، وعلمت أنهم لن يسمحوا لي بالصعود أكثر، على الرغم من أنني عملت بجد وكانت لدي علاقات رائعة مع عملائي. لقد حققت أهدافي وكنت أحسن صنيعًا، ولكن حينما كنت بصدد الترقية خسرتها لصالح رجل، وأخبرني رئيسي أنني لن أستطيع أن أترقى أكثر من ذلك. أردت أن أعرف السبب، وقد أخبرني بكل وضوح أن السبب يعود لكوني امرأة، وبما أنني متزوجة قال لي إنه قد يتم تعطيلي من قبل زوجي، وربما أنجب أطفالا وما إلى هنالك. لم يخبرني فحسب أنني لن أنال الترقية، بل ألمح أيضا أنه لا مشكلة لديه في تخفيض رتبتي الوظيفية في أي وقت إن أصبحت امرأة تقليدية وسمحت للزواج والحياة المنزلية بإلهائي. لمدة من الزمن حاولت حقا بكل جهد أن أكون صلبة وقوية لأثبت له أنه يمكنني أن أقوم بالوظيفة بالجودة التي يقوم بها الرجال. تحملت الساعات الطويلة في عمل مجهد ضمن بيئة يهيمن عليها الرجال، وكنت أحاول جاهدة ألا أبدو امرأة تقليدية، ولكن كان من الواضح أنه لم يحبذ فكرة أنني أحسن العمل، لأنه لم يرغب بي كواحد من فريق الإدارة الثانوية. حاول جاهدا الإيقاع بي كي أفشل من خلال زيادة مستوى الأهداف إلى درجة غير واقعية، وبعدها تقديم تقرير لمكتب الإدارة يخبرهم فيه أنني لم أحقق أهدافي. حين كنت أصرح عن مخاوفي بشأن هذه المعاملة كان يخبرني أنني شديدة الحساسية وأنه علي أن أزيد من صلابتي إن أردت أن أصعد هذا السلم. في البداية كنت أقسو على نفسي وأوبخ نفسي لكوني حساسة للغاية. كنت أخشى أن يخفض رئيسي من منزلتي الوظيفية في حال كنت ضعيفة، ولذلك
حاولت كبت كل صفاتي الأنثوية وأن أترجل، ولكن بعد فترة من الزمن شعرت بالإرهاق والضغط والإجهاد إلى درجة أنني قدمت استقالتي في النهاية. في ذلك الوقت شعرت بغضب عارم تجاه رئيسي لأنني أعلم أنه تلاعب بي. لم أدرك إلى أن اختبرت العالم الآخر أنني امرأة نموذجية وأنني فخورة بذلك. ما العيب في أن أمتلك صفات أنثوية نموذجية؟ إنها بعض أفضل نقاط قوتي. لم يكن علي التشبه أكثر بالرجال من أجل النجاح في هذا العالم. في الواقع كنت أستحق النجاح بسبب هذه الصفات وليس باحتقارها. وافقتني سميرة بحماس. علينا أن نقفز ونكون قياديين، ولكن وفق شروطنا لا شروط الرجال. علينا إنشاء عملنا الخاص وشركاتنا الخاصة، حيث يمكن للقوتين الذكورية والأنثوية كلتيهما أن تتشاركا معنا على نحو متناغم. علينا أن ننظر لحساسيتنا على أنها قوة لا ضعف. علينا أن نسمح لتعاطفنا وقلوبنا وترحمنا أن يستحوذ على المركز عوضاً عن إخفائها كي نتمكن من التنافس في عالم الرجال. هتفت بقوة: أجل، هذا هو الخطأ الذي نقترفه رجالاً ونساء، وهو أحد أكبر أسباب اختلال توازن عالمنا. لقد تم تلقيننا خرافة أن الصفات الأنثوية هي الصفات الأضعف وأننا نحتاج إلى دفنها كي نتمكن من النجاح في إحدى الوظائف، في حين أنها في الواقع أبعد ما تكون عن الضعف، تستحق الاحترام. على الذكر والأنثى أن يشكلا كل منهما مزدهرا في الواقع. وحتى نصبح مجتمعا صحيا بأكبر شكل ممكن، علينا التفكير ضمن شروط الحرية للجميع، سواء كان رجلا أو امرأة، أو متحولا جنسيا أو خليعا أو مستقيما، وبغض النظر عن عرق الشخص أو مستواه الاجتماعي والاقتصادي. ربما سيثير اهتمامك أمر أنني، وبعد أن تركت العمل الذي أخبرتك عنه، عانى رئيسي لأنني كنت القائمة على العلاقات مع عملائنا. كانت شركتي تختص ببيع حلي النساء بالجملة، وكان عملائي يثقون بي في طلب كل المنتجات الملائمة لمتاجرهم، لأنني كنت أملك موهبة في اختيار الطراز الذي يلائم المرأة الآسيوية. وقد توثقت علاقاتي مع كل المشترين. حين تركت رئيسي ليتعامل معهم وحده، لم يكن يملك أدنى فكرة عما يطلب لهم، ولم تكن لديه علاقات معهم، ولذلك لم يكونوا مخلصين له. لم يكونوا سعداء تجاه فكرة تركه إياي أذهب، فانتقلوا للتعامل مع شركات أخرى. لم يدرك رئيسي أنه حين هددني بتخفيض وظيفتي كان العملاء مخلصين لي وليس للمنتج، وفي النهاية خسرت الشركة أموالا طائلة حتى قام الرؤساء بطرد مديري وبيع حصته. ضحكت سميرة على سخرية قصتي قبل أن تتحول تعابيرها إلى جدية. قالت سميرة: أنا مسرورة لأنه تعلم درسه أن عدم كونك رجل أعمال نموذجي لا يعني أنك لم تضيفي قيمة محسوسة إلى العمل. تحدث هكذا حالات في العالم أجمع، حين يتم الهيمنة على المرأة فقط لأنها امرأة، فهذا لا يضر المرأة فحسب بل الجميع، بما في ذلك المجتمع على نحو عام. أجبتها: أجل، أوافقك الرأي، ولكنني أظن أنه تغيير بطيء، ونحن على الأقل نحرز تقدما. نحتاج إلى الرجل والمرأة كي نسمح لهذا التقدم أن يحصل، ونستطيع التغلب على اختلال التوازن الذي أوجده المجتمع، وكما قلت سيكون هذا لمصلحتنا جميعا. قالت سميرة، وقد ارتسمت على وجهها ابتسامة عريضة. أوافقك تماما أنيتا، أشعر بالأمل الكبير وأنا أتحدث معك عن هذا، على الرغم من أنه لم يتم حل أي من مشاكل. أجبتها: أعلم هذا،
كنت أفكر في أننا قمنا بحل مشاكل العالم ولكننا لم نحدث أي فارق في وضعك الخاص. عندها بدأت كلتانا في الضحك بسرور كبير. قالت سميرة وقد اتسعت عيناها من الحماس: ولكن لديك صوت الآن، وتم منحك منصة لتعبري من خلالها عن ذاتك ومسرحا تصرخين منه. استخدميه. عليك التحدث عن كل شيء تناقشنا به. أكدت لها: سأفعل. قالت سميرة: لقد فهمت الأمر حقا الآن. الأمر لا يتعلق بلوم أحد، رجالا أو نساء، بل هو متعلق بتشاركنا والبدء في أخذ المسؤوليات على عاتقنا بما يتعلق بالجزء الخاص بنا في هذا العالم، وخاصة لو أردنا عالما أفضل وأكثر توازنا لنا ولأطفالنا. حتى لو لم يتغير زوجي أو يرى الأشياء بهذه الطريقة، فلن يكون على أطفالي أن يستمروا ويؤيدوا هذه الخرافة المؤذية في الجيل القادم. وهذا هو سبب إدراكي لهذه الخرافة، لأنه على الأقل ضمن عائلتي سيتوقف الأمر عندي، فتعليم أولادي الحقيقة أمر مرهون بي. قلت لها بحماس بالغ: بالضبط، إن دحض هذه الخرافة يعني تعليم أبنائنا أن يعاملوا النساء كما نريد أن تتم معاملة بناتنا، عوضاً عن محاولة التحكم ببناتنا وبعدها إلقاء اللوم عليهن حين يتم التقليل من احترامهن أو إساءة معاملتهن من قبل الرجال. ولا تدرين حقا سميرة، فقد يتعلم زوجك شيئا من أولادكما. هذا يحدث كما تعرفين، لم يفت الأوان بعد. قالت سميرة بأمل: أود أن يحدث هذا حقا. سألتها: بالمناسبة، هل أستطيع مشاركة حديثنا هذا في كتابي؟ أجل، بالتأكيد، في الواقع ينبغي عليك مشاركته. أجابتني وطلبت مني عدم استخدام اسمها الحقيقي. أكدت لها هذا، وبعدها ألقيت نظرة على ساعتي لأكتشف أن الوقت متأخر أكثر مما توقعت. مضى الوقت الذي قضيته مع سميرة بسرعة. أخبرتها: يجب علي أن أمضي يا سميرة، وإلا ستفوتني وسيلة النقل إلى الفندق. قالت لي حين كنت أهم بالوقوف: سررت بالجلوس والحديث معك. يا له من حديث جميل، أشكرك كثيرا. استمتعت به كما فعلت أنت، وقد منحتني فصلا آخر لكتابي المقبل، ولذلك أشكرك أنت على ذلك. قلت لها هذا وضحكنا فيما تبادلنا العناق بشدة، وبعدها افترقنا. توجهت سميرة نحو المدخل الرئيسي للمبنى ومشيت في اتجاه غرفة كتابي خلف المنصة. سأفكر في هذا الحديث طويلا، وأعرف أنني مع سميرة سنبقى موجودتين في أفكار بعضنا البعض فيما ننطلق في رحلتين المنفصلتين والمرتبطتين في آن معا. إن كانت المرأة هي الجنس الأضعف محض خرافة، فما الحقيقة إذن؟ دعونا نأخذ بالاعتبار هذه الحقائق الممكن. ليس أحد الجنسين مهيمن أو خاضع إلى الجنس الآخر، بل لكل منهما خصائص مهمة، ونحن في حاجتها لصنع وحدة متوازنة ومتكاملة. وهذا الكل ليس أعظم من حاصل أجزائه الفردية فحسب، ولكنه أعظم بكثير من إدراكنا الممكن. في العالم الروحاني لا نملك أجسادا مادية ولا وجود للجنس، وجميعنا متساوون وكلنا نملك القوة نفسها. نحن نختار أن نولد في هذا العالم المادي كذكر أو أنثى، بمن في ذلك من يختار أن يولد كمتحول جنسي، وهذا يعتمد على ما نريد أن نختبره في هذه الحياة. نولد ونحن نعرف ما هي حقيقتنا، بما في ذلك جنسنا وميولنا الجنسية، مع الرغبة في مشاركة هذه الحقيقة مع الآخرين. حين نكبر في السن
قد ننسى بسهولة هذه الحقيقة ونصبح متكيفين بشروط المجتمع في حذف صورتنا وإخماد نورنا كي نندمج على نحو أسهل مع معايير قبول ورغبة المجتمع. إليك بعض التمارين. قم بالتزام سواء كنت والدا أم لا بأن تشجع أطفالك من الجنسين ليشعروا بالقوة، بما في ذلك أن يتكلموا بذلك جهرا إن حاول أحدهم تخويفهم، وكذلك أن تشجع الصبيان على احترام البنات والعكس صحيح، ومثل لهم هذا التصرف خلالك. لاحظ كيف أن قيامك بهكذا الالتزام واتخاذك هذه الخطوات حتى ولو كانت صغيرة في البداية سيمنحك شعورا أنك جزء فعال وقوي، بدلا من أن تكون مراقبا ومجهولا أو ضحية لهيبة المجتمع. إن كنت أنثى قومي بكتابة أقوى صفاتك الأنثوية كالحساسية، الحدس، التراحم، التعاطف، القدرة على الإنجاب وما إلى هناك، وانظري كيف تمكنك هذه الصفات من أن تضفي نورا على العالم وتضيفي إسهامات قيمة. إن كنت ذكرا قم بتسجيل الصفات الأنثوية الخاصة بنساء مقربين إليك، ولاحظ ما الهبات التي منحتك إياها هذه الصفات كما فعلت غيرها. اطرحي هذه الأسئلة على نفسك: ما شعوري إن رفضت التساهل حول العنصرية الجنسية أو العنف أو غير ذلك من الأمور التي أراها، سواء كان هذا يخصني مباشرة أم لا؟ كيف أستطيع أن أكون جزءا من الحل؟ ما الأساليب اللطيفة التي تجعلني وعلى نحو آلي ضمن معايير المجتمع الذي يرى النساء أدنى مكانا حتى ولو كان هذا دون وعي؟ ما الصفات القوية التي أخفيها على الأقل أحيانا كي لا أجلب المزيد من الانتباه أو أشعر بعدم الراحة؟ ما الاختلاف الذي كانت لتكون عليه حياتي لو أنني شعرت بالفخر بهذه الصفات وبالحرية لإظهارها طيلة الوقت؟ أعرف أنني لا أسمح لجنسي بتحديد قيمتي الذاتية حين لا أسمح لآراء أو معتقدات الناس بشأن جنسي الحيوي أو جنسي أو ميولي الجنسية وكذلك عرقي وفق المستوى الاجتماعي أو الاقتصادي بأن تجعلني أشعر أنني أقل شأنا أو أصغر أو أضعف بأي شكل من الأشكال. أرفض التساهل أو التهاون بشأن أي شرط اجتماعي يصرح على أن نوعا معينا أو جنسا معينا مرغوب أكثر أو أعلى شأنا. أنوي أن تنتهي هذه الهيمنة عندي. أتحمل المسؤولية أمام العالم الذي ساعدت في إبداعه، ولا ألقي اللوم على الآخرين بسبب إمكانية إسهامهم في إخلال توازن ذاك العالم، بل عوضا عن ذلك أركز على المساعدة لاستعادة التوازن، وأنا على دراية أن هذا سيلهم الآخرين ليتحلوا بالشجاعة ويفعلوا الشيء نفسه.